والله بعض الناس يكفر بالله ما يدري. شايف خصوصا هاي نسواننا الكبار وبعض شيابنا وحتى بعض الشباب، ترى اكو شباب كانوا شياب لا تستغرب. قلت اخي الى الله يطي جوز للما عنده سنون، يعني شنو؟ يعني مو عادل. يعني جاي يعترض على عدل الله. كيف اخي الى الله يطي جوز للما عنده سنون؟ شوف ثقافة غلط. اذا عود يسولف له على شيء يتاخر يقول يعود من يطلع المهدي. تدري هاي شنو؟ انت جاي تتجاوز، يعني معناه انت شنو؟ مأيس. شوف شو كبر توجع القلب. اسولف وياك ويقول لك اريد منك شغله، تقول لي يا الله كريم. عود شنو؟ مأيس ما اسوي. يعشى في حقيقة. شوف الله كريم، شوف هو من اعظم الاسماء، اسم الله شنو؟ الكريم. بس انا هسه نريد اصرف لي واحد شو اقول له؟ ايه الله كريم، الله كريم، الله كريم، الله كريم، يعني شنو؟ ما تصير. احنا نشوف الظلامات بالشارع نقول لا شنو؟ موسى بدينه وعيسى بدينه، احنا شنو؟ هي صدق موسى بدينه وعيسى بدينه لو غلط؟ لا، وين الامر بالمعروف وين النهي عن المنكر؟ شنو موسى بدينه وعيسى بدينه؟ لا مو يابا كلها شو تتعلق منك راحة، احنا شنو؟ شوفها كلها غلط، امثال غلط وقصص غلط وسوالف غلط وافكار غلط، ويعني هاي احنا ومتفقين عليها، ناس اغلب الناس متفقين عليها.